السلام عليكم. لماذا حرم الإسلام زواج الإخوة من الرضاع؟ وهل فعلا في اكتشاف علمي عجيب في هذا الموضوع؟ لكن قبل أن نجيب عن هذه الأسئلة علينا أن نعلم أن المسلم ملزم بالتشريع الإلهي كله، سمعنا وأطعنا. هذا حال المسلم مع كل أمر إلهي. قال ربنا سبحانه: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. فأنا كمسلم وكمسلمة ملزم بالتسليم للنص الشرعي، ملزم بتقديس النص الشرعي، سمعنا وأطعنا. أي تعامل بأي نوع من السخرية أو الاستهزاء مع أي نص شرعي أو مع أي حكم إلهي فهذا لا معنى له إلا الكفر الأكبر والردة عن دين الله. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. فأمام النص الشرعي وأمام الوحي الإلهي وأمام التشريع الإلهي أنت ملزم بالتسليم التام، ملزم بالتقديس والاتباع. واتبع ما يوحى إليك واصبر. اصبر، لا يشغلك الناس، ما تعولش همهم، ما تعولش هم إنك تبرر، فقط بلغ رسالة ربك. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. قل الحق، ولا يعنيك إيمان من آمن ولا كفر من كفر. فالله سبحانه هو الذي خلقنا وهو الذي يعلم سرنا وجهرنا، يعلم إن أي حد بيعترض على الحكم الإلهي فهذا مبناه الهوى، مبناه حب الدنيا. ألا يعلم من خلق سبحانه. فالأمر الإلهي والتشريع الإلهي لا يحتاج أن أبحث له عن مبررات أو أدلة علمية تدعمه. واللي منتظر ورقة علمية عشان يعرف إن دينه صح فده إنسان مهزوز، إنسان ضايع، إنسان لم يعرف دينه بعد. فإذا أنا كمسلم سلمت بصحة الإسلام وعرفت إن الإسلام هو الدين الحق فأنا بالتبعية ملزم بالتسليم لكل أمر إلهي. فمن قامت البراهين والأدلة على صدقه فيما يبلغه عن الله، إذا كان عندنا أدلة على صحة الرسالة وعلى صحة الإسلام فبالتالي من البديهي أنه صادق في كل ما يخبر به عن الله، سواء عرفنا حكمة التشريع الإلهي أو لم نعرفها بعد. فلو عندنا 2 إخوات في الرضاعة دول خلاص ما ينفعش يتجوزوا، فده حكم شرعي ثابت. من المحرمات إن الواحد يتجوز أمه من الرضاعة وأخته من الرضاعة، وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يحرم من الرضاع ما يحرم من النسب. فأنا كمسلم ما يلزمنيش إني أبحث عن علة لتبرير هذا الموضوع أمام ملحد أو مهرج. أنت متخيل شخص زي الملحد الذي يبيح كل المحرمات، يبيح كل الجرائم، لا مشكلة عنده مع أي جريمة، لا مشكلة عنده مع زنا المحارم، ما عندوش مشكلة مع أي نوع من أنواع الزنا. الملحد بيؤمن بالمادة فقط، والمادة محايدة لا تعرف خير ولا شر، وبالتالي الملحد لا يستطيع التأسيس للخير ولا الشر. وبما إن أنا كإنسان من نظرة إلحادية مصدري هي المادة فقط فأنا لا هعرف لا خير ولا شر، لا هعرف صواب ولا خطأ. فالملحد إلحاديا يبيح كل جريمة، وأي ملحد ينكر هذا الموضوع يبقى لسه ما يعرفش معنى الإلحاد أو لسه متأثر بالفطرة الدينية في داخله، فطرة التكليف الإلهي. فالملحد كشخص ما ينفعش يأسس لأي معنى من معاني الخير والشر، الصواب والخطأ، القداسة والنجاسة. Why is incest wrong? It's not clear to me that it's wrong. Why is incest wrong? It's not clear to me that it's wrong. شخص كهذا أبحث أنا المؤمن له عن الحكمة من تحريم زواج الإخوة من الرضاع. مثل هذا الشخص لا يستخفني ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. فاعتز بدينك واستعلي بشرع ربك على هذه الثقافات المنحطة. لكن لو أنا كمسلم أردت النظر في بعض أبواب الحكمة الإلهية في هذا الموضوع، حبيت أقنع واحد غربي بالإسلام من خلال هذا الباب، باب تحريم زواج الإخوة من الرضاع، فهنا لا مشكلة من البحث في بعض أبواب الحكمة الإلهية وليس علة التحريم، فعلة التحريم يعلمها الله. من بعض أبواب حكمة تحريم زواج الإخوة من الرضاع ما اكتشفه العلم الحديث مؤخرا. العلم الحديث اكتشف إن لبن الأم ليس مجرد غذاء، لبن الأم بينقل للرضيع برنامج عمل الشفرة الوراثية الخاصة بالرضيع. اكتشفوا حاجة عجيبة والله، اكتشفوا إن لبن الأم بداخله مكونات، هذه المكونات بتشغل الجينات الخاصة بالرضيع في اتجاه معين، فالرضيع هيتغير شكله
بعد فترة من الرضاعة بحسب الأم اللي بترضعه، وكل أم جديدة هترضعه هتديه بصمات خاصة بها هي، سوف تبقى هذه البصمات معاه مدى الحياة. أمر خطير وعجيب، فركزوا معي. دي ورقة علمية متخصصة منشورة من حوالي 5 سنوات، درست هذا الموضوع، درست تأثير لبن الأم على العمليات الفوق جينية epigenetics الخاصة بالرضيع. يعني إيه الكلام ده؟ يعني إيه الإبيجينetics العمليات الفوق جينية؟ الشفرة الوراثية الخاصة بالرضيع، الجينوم الخاص بالرضيع، الدي ان ايه الخاص بالرضيع، ده بيبقى عامل زي المصنع مليان آلات وماكينات وأجهزة معقدة. فتأتي الإبيجينetics دي، تأتي هذه العمليات الفوق جينية وتشتغل وكأنها فرقة المهندسين اللي هيشغلوا هذه الآلات، اللي هيشغلوا المصنع. بالشفرة الوراثية الدي ان ايه بتاع الرضيع هي الآلات، هي الماكينات، والعمليات الفوق جينية الإبيجينetics اللي في لبن الأم هي فرقة المهندسين اللي هتقود هذا العمل. طيب وإيه الغريب في كده؟ لبن الأم هيشغل الجينات الخاصة بالرضيع، إيه المشكلة يعني؟ إيه علاقة ده بالإخوة من الرضاع؟ ركز بقى معايا. الماكينات دي اللي هي الشفرة الوراثية الخاصة بالرضيع، الدي ان ايه بتاع الرضيع بيدي مئات الأشكال. اللي بيوجه هذه الماكينات، اللي بيوجه هذه الشفرة نحو شكل معين وبصمة خاصة محددة هو العمليات الفوق جينية التي يقودها لبن الأم. وهذه العمليات الفوق جينية بتتغير بتغير المرضعة، وبالتالي الشكل اللي هيستقر عليه الرضيع مدى الحياة بيتغير بتغير الأم اللي بترضعه. فلبن الأم سوف يقود الشفرة الوراثية الخاصة بالرضيع نحو شكل معين وسمات معينة وملامح محددة. وده بالظبط اللي بتشرحه هذه الورقة. الورقة بتؤكد بعد عمل الدراسة على مجموعة ضخمة من ألبان الأمهات أنه ثبت بالفعل أن لبن الأم بيقود عملية التعبير الجيني جين اكسبريشن اللي بيعطي شكل وملامح الرضيع. فالجين هو الآلة، هو الماكينة اللي احنا حكينا عنها. جين هينتج لون عينك، جين هينتج الإنزيمات الهاضمة في بطنك، جين هينتج لون بشرتك، جين هينتج نظامك المناعي. الجين ممكن يعطي أكثر من شكل وأكثر من صورة. الجين ممكن يعطيك درجات متفاوتة من الملامح وفق حيز معين طبعا، لكن داخل هذا الحيز انت عندك تنويعات مختلفة. اللي هيوجه هذا الجين نحو شكل معين، نحو صورة معينة هتفضل معاك طول عمرك هو لبن الست اللي هترضعك. فاللبن بيعطيك شكل وملامح خاصة بحسب الأم اللي هترضعك. فلما بترضع انت وبنت من ست واحدة، ده بيخلي فيه تشابه بينك وبين هذه البنت. هتبقوا فعليا على مستوى الفينوتايب، هتبقوا على مستوى منظومة النمو إخوات. كلام والله مذهل لمن تدبر معناه. فالنتيجة إن أي تغير في الإبيجينetics، أي تغير في العمليات الفوق جينية، أي تغير في الأم اللي هترضعك، ده معناه تغير جذري في النمط الظاهري الفينوتايب الخاص بالرضيع. وده كلام الورقة العلمية بحرفه. الفينوتايب هو شكل الرضيع ونموه وملامحه والعمليات الحيوية في جسده ونظامه المناعي، وموضوع كبير حضرتك. الغريب بقى ان في ورقة علمية تانية، ورقة علمية اخرى بتؤكد ان الإبيجينetics اللي في لبن الام بتكون مؤثرة في الرضيع من عمر يوم لغاية تقريبا 3 سنوات. بعد كده خلاص مش هيكون للبن الأم أي تأثير، مش هيكون للبنها أي دور في توجيه الشفرة الوراثية الخاصة بالرضيع. والله كلام مهم جدا، كلام زي العسل. إذا الرضاع من لبن الأم في أول 2 سنين ليس غذاء فقط، ليس مجرد غذاء. واللي في 2020 ولسه معتقد ان لبن الام مجرد غذاء، فده انسان مش دارس الموضوع اصلا. لبن الام بيحدد شكل وملامح واجهزة واعضاء والنظام المناعي الخاص بالرضيع مدى الحياة. يبقى اللي راضعين على بعض هم علميا وحقيقة ودينيا إخوات. أليست هذه النتيجة التي وصل لها العلم هي برهان على مدى حكمة التشريع الإلهي؟ تخيل 2 بسمات نظام مناعي واحدة اتجوزوا بعض، تخيل ما هي النتيجة؟ خلي الأطباء يجاوبوكوا. سمات النظام المناعي الواحدة بين الرجل والمرأة بتؤدي لمشاكل فعلية في الأجنة. وعشان كده الملاحدة لما بيبيحوا زنا المحارم، طبعا عندهم كل شيء مباح، لكن لما يبيحوا تحديدا زنا المحارم يقولك مع ضمان عدم الإنجاب، لأن هذا الموضوع في مشاكل طبية كتيرة. فاكتشاف العلم لمدى تأثير لبن المرضعة ده بيجعل العاقل يسجد لله، فالعزة لله ولدينه ولشرعه ولو كره المرجفون. بالمناسبة روابط هذه الأوراق العلمية في وصف الفيديو للي يحب يستفيد أكتر من هذا الموضوع. الدحيح للأسف كعادته
تناول موضوع الرضاعة بشكل سطحي جدا. يعني لو كان كلف نفسه وبحث في أوراق علمية كالتي أنا عرضتها، ألم يكن هذا أنفع للشباب؟ الدحيح تناول موضوع الرضاعة بسطحية حتى في بعده الاجتماعي. افترض مثلا ان الرضاعة في القبائل عشان الستات عاوزين يبقى ليهم رجالة في المستقبل، فعشان كده بيرضعوا عدد كبير، وكأن الستات بتوع مصالح بس. وهذا بصراحة جهل تام بالتاريخ، والدحيح لم يقدم اي توثيق لهذه المعلومة، رمى كلام من غير توثيق، وهو كلام خطأ تام تاريخيا. فالقبائل بطبيعتها بعيدة عن رضاع الأطفال المتعدد، مش بيحبوا يرضعوا الرضيع من كذا إلا في حال غياب الرضيع لمرضها أو لموتها، أو عشان عاوزين الرضيع يتربى في بيئة خاصة كالبادية بحيث يشتد عوده. فموضوع الرضاعة للرضيع من غير أمه لو حصل في القبائل فده بيكون رحمة بالرضيع وليس كيدا أو مكرا من السيدات، بل هي رحمة منهن برضيع يحتاج لغذاء أو لتربية. هذا ما أردت أن أقدمه في هذه الحلقة، وأوصيكم أيضا أن تشاهدوا هذه الحلقة دي بينت فيها أشهر الإشكالات التي يعرضها الدحيح في حلقاته. وأوصيكم أيضا بشدة بالاستماع لهذه الحلقة 11 دليل على صحة الإسلام، من أجمل وأمتع الحلقات إن شاء الله في بيان بعض براهين صحة الإسلام. روابط هذه الحلقات في وصف الفيديو، والسلام عليكم. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت